السلام عليكم. j'espère تكونوا كامل ملاح. En fait, merci beaucoup à la cam les commentaires شابين و les j'aime les درتوهم لي على les deux premières vidéos. Donc on a terminé premier ou deuxième chapitre. اليوم نديرو les liaisons و نديرو schéma de Lewis. Pardon إذا راكم تروماركيو راني شوية مريضة. Donc c'est pour ça طولت. J'aimerais bien نحطهم les deux البارح بصح ما قدرتش فوالا جيتي مالاد. المهم شفت لي كومونتير تاعكم كامله كتقولوا لي ديري لنا الكاتريام و سانكيام شابيتر. ان فيت لي زيفي الكترونيك انا مانيش فريمون مليحه فيهم، دونك نسيي نفهمهم لو ماكسيموم باش نقدر ندير اون فيديو باش ما نغلط حتى واحد. باغ كونطخ استرا صافا نقدر ندير لكم فيديو عليها ان شاء الله. دونك سي بارتي. دونك لي ليزون شيميك ان فيت لو كان تشوفوا هاد الريزومي تسبب بلي شويه جوغ دايراتو على حسابي، دونك غير انا اللي نقدر نفهمو. سو بيان سور نتوما كي حتقراو من مون ريزومي راح نفهمه لكم. بلا تروماركيو هنايا بلي كاين كاري وحدو هنا كاري وحدو هنا، دونك لي ليزون شيميك فيهم هاد لي دو بارتي ومن بعد الكتيبه تبدا هكذا فوالا. دونك اون فا كومونسي. لي ليزون شيميك كاين دو تيب، كاين ايونيك وكاين كونفالونت. دونك نبداو بالإيونيك. إيونيك سي الدلتا الكترونيغاتيفيتي تاع لي دو اتوم اللي راح يديروا هاد لا ليزون تكون كبيره ولا ايغال 2.11. كاسكو ça veut dire تكون عندنا اتوم عندها الكترونيغاتيفيتي تاعها بزاف كبيره و une autre بزاف صغيره يجوا يديروا une liaison. Donc qui نديروا la différence entre les deux électronégativités راح تكون automatiquement كبيره على 2.11 ولا égal normal. Donc le voilà l'exemple HCl. دوكا حبيت نفهمكم حاجه ما تهمناش فريمون بصح زياده هكا مي ثقافه عامه. كي هنايا في هاد لو كوتي كي يكون كاين الكترونيغاتيفيتي كبيره من دونك هذا الاش لاتوم تاع الاش هو اللي راح يدنا للسي ال. دونك هنا لو كان نجو نشوفو هنا كاين الكترون هنا كاين الكترون. كاين دي كا وين يجوا في الوسط لي زيليكترون ويرتبطوا. باغ كونطخ في هاد لو كا نو، الالكترون تاع الهيدروجين هو اللي يروح لتاع السي ال دونك يجي منا دو كوتي. فوالا هادي على ليونيك. دوكا كاين كونفالونت. كونفالونت فيها دو، فيها كونفالونت بور و كونفالونت ا كاركتير ايونيك. حب يقول وحده تشبه اللي قريناها مقبل وحده بور. بور الي تري فاسيل. بور سي لا دلتا الكترونيغاتيفيتي تاعها تكون ايغال ا زيرو. واش معناتها اوتوماتيكمون سي لي ميم اتوم اللي يديروا اون ليزون سي ال مع سي ال. كي هدايا مع هذا يكون عندهم لا ميم الكترونيغاتيفيتي دونك لا ديفيرونس دو الالكترونيغاتيفيتي ايغال ا زيرو. هنايا كيف الاكسجين او فيت عجبني هاد سمايلي. هذا الكربون فوالا. دونك الالكترونيغاتيفيتي باردون تاع l'atome الاول ايغال تاع الدوزيام دونك لا ديفيرونس ايغال ا زيرو. Donc, convalente pure, c'est les mêmes atomes. Par contre, convalente à caractère ionique, donc تشبه شوية l'ionique. Mais هنايا delta électronégativité تاعهم voilà la différence ما تساويش زيرو، مي لازم تكون صغيرة على 2.11 باسكو اون فوا نفوتو 2.11 ولا تساويها تولي ايونيك. دونك سي سا. هنايا جي في ان اكزامبل ان ا والأش. الان ا الكترونيغاتيفيتي تاعو هابطه بصح شويه كبيره على تاع الاش. دونك سي سا لا ديفيرونس تكون ما تساويش زيرو مي بصح صغيره على 2.11. اون اوتر ريمارك بليك هنايا في هادوما لي زيليكترون يجوا في الوسط وحده ما تجبدها. هنا باغ كونطخ يكونوا في الوسط بصح تكون جابده شويه للان ا فوالا. هذه زياده برك ما نلحقوهاش سي سا. دونك هادوما على حسب على لي ليزون. نروحو نديرو genre les étapes كيفاش نعرفو لويس كيفاش نعرفو لا جيومتري سي كوا اس بي سي كوا ا اكس ان او ان و في لافان كامل نسيي نمدلكم ان اكزامبل. دونك هنايا واش عندنا باللي وقتاش نقولوا على
genre molécule هو SP. Lorsque la somme تاع كاع les liaisons sigma ou doublé libre égale à 2 نقولوا SP. Donc يكون عندنا molécule يعني deux atomes داروا liaison ou la plusieurs atomes داروا liaison le nombre des liaisons تاعهم زوج donc SP. نحسبوا les liaisons sigma ونحسبوا les doublés libres. Voilà. 3 liaisons c'est SP2, 4 liaisons c'est SP3. Voilà. Donc انا حابه نفهم c'est quoi sigma. فوالا باش ما نغلطش في l'exemple اللي نمدو ولا نمد لي زاتوم يديروا ليزون اكثر من واش لازم يديروا دونك جي بري ا بي سي باش ما سي دي زيكزامبل سي دي زاتوم دونك هنايا ولا نجو نشوفو هادوما هادي وحده زوج ثلاثه سي لي دوبلي ليبر هادية سي سيغما وهادي سيغما اللي فوقها بي بي جو ميكسكوز دونك سيغما وشنو هي لاتوم لا ليزون التحتانيه كامل فوالا دونك هنا لو كان نجو نحسبو هادي سي امبوسيبل دونك ديت اكزامبل هكاك برك مي وحده زوج فوالا هاهم زوج سيغما هادي باش نفهم سي كوا سيغما برك ليسونسيال ومن بعد 3 ليزون سيغما مع دوبلي ليبر جوغ لا سوم كومبلي تقدر تكون هنايا وحده سيغما وحده ليبر donc la somme complète c'est 2 donc SP 3 c'est la somme donc 2 liaisons sigma ou wahda libre ou la 2 libres etc donc c'est ça AXN EM هذه فواش تعاوننا في لا جيومتري دونك لازم نكتبوها قبل باش نقدروا نعرفوا لا جيومتري كي نكونوا حنديروا كي نفروها لويس ماشي كي نكونوا حنديروا دونك AX توجور تكتب هكا ان هنا نروحو نحسبوا لي ليزون سيغما شحال كاين ونحطوها هنا ام نحسبوا لي دوبلي ليبر ونحطوها هنا دونك سي تري فاسيل AXN ليزون سيغما ام دوبلي ليبر تو كور دونك هذا واش كاين نورمالمون للدوك دوكا لي زيتاب اللي نجوزوهم باش نديرو شيما دو لويس الحاجه الاولى كونفيغوراسيون الكترونيك بيان سور ومن بعد منها نخيرو لاتوم سنترال لاتوم سنترال على واش من اساس نخيروه اللي هو عنده موان الكترونيغاتيفيتي دونك اللي يكون صغير كامل هو لاتوم سنترال دونك représente la couche de valence oui هذيك الكونفيغوراسيون كي نكملوها نروحو نديرو لهادوك لي كاز اللي تعلمناهم ديجا تاع تطلع تهبط باش نعرفوا شحال كاين من دوبلي ليبر شحال كاين من الكترون سيليباتير راح يدير ليزون دونك هنايا واش لي شونجمون وي هنايا دي فوا طحنا لاتوم سنترال عنده لي الكترو باردون لي الكترون moins على les deux atomes ولا plusieurs atomes اللي راح يديروا معاه ليزون دونك نديروا دي échanges نروحو نجيبو من الكاس تاع الاس ونحطوهم في البي دونك هنا لا ميزون كومون لي الكترون دونك نديروا لا ليزون هذيك وفي الاخر ريبريزونطاسيون دي دوبلي ليبر دونك ما نساوش في الاخر كي نكملوا نربطوا هذوك لي الكترون نروحو نديروا لي دوبلي ليبر فوالا سي سا ومن بعد ندو ان اكزامبل دونك هنايا لا جيومتري هذه تحفظ مي معليش هاي ليك ديروا كابتور تفكرت على لي جون اللي قالوا لي صوري لي ريزومي تاعك داكوغ هذاك سيكسيون جو فو دير لو جروب تاع توت لي سيكسيون دو اس ام في ان شاء الله تلقاوهم لتما نكمل برك ندير لي دو سوتر شابيتر ونصورهم لكم بين 5 ان شاء الله دونك كي تكون اس بي لا تكون لا جيومتري لينيير كي تكون اس بي 2 فيها دو كا سوا تكون من الشكل AX2E1 ولا AX3 تو كور هنا واش حبي يقول حبينا نفهموها ما نحفظوهاش باتمون AX2E1 دونك دو ليزون سيغما اون دوبلي ليبر وهنا AX3 ديريكتومون 3 ليزون سيغما triangulaire plane وهنايا angulaire donc SP3 كاين 3 كا c'est la même chose هنا AX2E2 donc 2 liaisons sigma 2 doublés libres AX3 3 liaisons sigma une seule doublée libre etc هنايا AX4 donc 3 liaisons sigma 4 liaisons sigma directement et هادوما la géométrie تاعهم donc normalement هذا واش كاين في الكور تاع لي liaisons
وكاينه حاجه كاين دي كا سبيسيال ما جونغ مام نهضر عليهم ما تقدروش تفهموهم غير الا حليتو دي زيكزو. دونك تشوفوا لي سوجي تاع عام لي فات ولا كتاب تاع عمارة سيو ديروا شويه لي زيكزو سيرتو الا كان كاين الحل معاهم. اي سي سا دونك ميرسي بوكو ونتلاقاو في لا فيديو لا بروشين فيديو ان شاء الله.